حفظتيهن هسه؟ شو اسمه هذا؟ أماء أماء. okay، بعد؟ أماء. وبعد؟ أماء. ادري، بعد صورة ثانية. أماء أماء ماما. ها؟ أماء. ماما، هذا cow. لا، أماء. okay، ماء ماء، زين، بعد هذا شو اسمه؟ طول. عصفور، برافو. وهذا؟ No baby. شو اسمه؟ أنو. مياو. أنوني. التونة، عافية. وهذا؟ هذا؟ چبل. چبل، هذا چبل. هذا. ايه. أنودي. هذا تعرفي شنو هو؟ تمك. شو اسمه؟ تمك. تمج. هذا شنو؟ طول. عصفور. وذاك شنو؟ هذا. وهذا؟ هاي شنو هاي؟ تمك. تمج. هذا. تمج. هذا. تقول لك هذا هاي شنو هو؟ دودة. إيه. دودة. انا اقول لك خنفسانة. لا، صعبة. هذا. صعبة، ايه. طول. اقول هالبقرة cow، تقول لي ماء. هذا. عادي. شنو هذا؟ ما. هذا شو اسمه؟ أما أما. هذا ما؟ إيه. وهذا؟ تحية مسائية حلوة لموزعنا الرائع منير جعفر ومدامته اللي أحلى وحدة بالدنيا تسوي ملوخية. أنا جربت عمان وجربت لبنان ورحت مصر وما طقت مثلها. عاشت إيدك يا روحي، تسلمي لي. نوب تسوي دولمة يبو اليوم متنغصي لي. تسلمون، ربي يحفظكم، عاشت الأيادي. شكرا جزيلا منير، قريبا جايتك على الاستوديو نسوي لنا عمل حلو.